السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. اسمحوا لي على الغبره هادي. عارفه راسي كنغبر بزاف، ولكن غير مع الوقت وصراحه حتى العجز كنعجز على الفيديوهات بزاف. المهم، الفيديو ديال اليوم صراحه شحال وانا باغا نديرو لكم، ودابا يلاه كتاب. بغيت نهضر لكم على هذا الكنابي هذا، حيت كيف ما قلت لكم في الفيديو اخر فيديو عندي في القناه، قلت لكم راه غادي نبدلو، وحتى الناس اللي عندي في انستغرام عارفيني بغيت نبدلو، حيت كنت كنسول على واحد التوب واش مزيان واش كيصدق وهذا. وفاش سمعتوني الاغلبيه اللي سمعني كنهضر عليه قلت بلي غادي نبدلو، بغاو يعرفوا اشنو هو المشكل اللي لقيت فيه، حيت شحال من وحده باغا تشريه. يعني راه هو ماشي خايب، ولكن ما كيصلاحش في شي حوايج. دابا نقول لكم باغ اكزومبل انايا علاش غادي نبدلو. اول حاجه بعدا انا هنا كنجلس بزاف، يعني كناكل هنا، يعني ماشي موقراه مخليه غير للتكاعف ولا هذا. المهم انا كنجلس في الصالون بزاف و... وكناكل هنا بزاف. وهذا الستيل ديال هذا الكنابي هذا، ما عرفتش واش كيبان لكم، ها هو. والستيل ديال هذا الكنابي هذا الصراحه ماشي عملي، يعني ماشي ديال انك تجلس فيه ديما، وماشي ديال انك تجلس زعما تاكل عليه وهذا. حيت علاش؟ شتي هاد التدرجات هادو اللي هنا فيه، هادو ما كذبش عليكم، عرفتي لقيت معاهم واحد المشكل. بزاف لقيت معاهم مشكل بزاف. وهانتوما شوفوا شو الطبيعه هنا، هادو ديالاش راه غير لي تخاص ديال اليدين. التوب ولا حالته ما فهمتش، من حدو كيقدام هو كيتكرفس. شوفوا هنا، هادشي كامل البنات راه غير لي تخاص ديال اليدين. فاش كتجلس بحال هكا كتخلي يدك هكا، كتنوض كتخليهم فحال هكا. هادشي ما كانش واقع ليا انا في الاول، ما كانش واقع ليا نهائيا. يعني ما كذبش عليكم، كان توب زوين وعجبني هذا. دابا هاد الكنابي هذا باش كنت في هاد الدار هادي واقيلا شي عام و3 شهور، وعاد هو راني شريته قبل من هاد عام و3 شهور. يعني من حد هاد التوب قدام. هو هاد الكنابي بعدا باش نقول لكم خليتهم من ازوراهم. توب مزوينش. وبزاف الناس هضروا معايا عندهم هاد الموديل هذا، قالوا لي راه بدلنا ليه التوب. يعني انا ما غلطاش. صافي قررت انني دابا باش نبدل ليه التوب، وغنبدل ليه حتى الشكل. حيت هاد التدرجات هادو اول حاجه ماشي مريحين بزاف، وماشي هذا ديال ماشي ديال تجلس فيه ديما، ماشي ديال تجلس فيه بزاف، هذا ديال تحطو ديكور في الصالون وصافي. المهم هادشي اللي كاين، باش نكون معكم صريحه. حيت في الاول كان عاجبني، كان صدق ليا التوب زوين كلشي، زعما ما كنتش لاقيه معاه مشكل. ولكن دابا من حدو كيقدام التوب خسر ولا حالته. ها نوريكم بعدا واحد البلاصه هنايا، شوف ها هي تحلات هنايا. يعني صافي ولا زعما ماشي عملي نهائيا. اي وحده بغات دير هذا الموديل هذا، الا كنتي غادي تكوني كتجلسي في هذا الكنابي بزاف كتاكلي هنا وكلشي، ما نصحكش ديريه، حيت غيكرفسك. عرفتي في النيطواياج ديالو البنات، اقسم بالله ما كنكملو حتى كنولي كلي عرقانه. راه واخا ندير لاسبيراتور، واخا مع شنو ندير، نيطواياج ديالو صعيب بزاف. ودابا اليوم قررت انني باش نبدلو. جا عندي طابيسي داك النهار، خدا ليا العبار، اتفقنا على الشكل اللي غادي ندير، الموديل اللي غندير. غادي ندير شي حاجه اللي هي عمليه، غادي ندير هادوك لي ماتلا اللي تتحيد ليهم الثوب باش كيتصبنوا وزعما وكيرجعوا. حيت انا غادي نبدل اللون، غادي نديرو مفتوح شويه باش يجيني مع الصالون اللي اون فاس معاه. حيت بزاف نيت قالوا لي كنزا كون كان عندك الصالون هكا الكنابي في الباش كان غيجيك حسن. وسي فري، حيت هذا هو اول حاجه كان عندي، ما كانش عندي داك الصالون الاخر. وصافي وقررت باش ندير الباج، وغادي نديرو في واحد الثوب. دابا غادي يجي عندي كيف ما قلت لكم، جا عندي طابيسي خدا العبار وشفنا الموديل اللي غادي نديرو.
وكل شيء. دابا بقى ليا غير غادي يجي عندي اليوم السيد اللي معاه اللي عنده طوموبيل كبيره باش يهز ليا الكنابي، وديك الساعه غادي نتبعو انا باش نمشي نختار الثوب. وفاش غادي نمشي نختار الثوب غادي نديكم معايا كومسا باش تعرفوا زعما انواع ديال الثوب اللي كاينين في هذاك اللي باغا ندير انا، وتعرفوا حتى الثمن ديالو، وتعرفوا حتى السميه، حيت بزاف اللي كيسولوا على السميه. صافي انا دابا جا عندي السيد هز ليا الكنابي نتاع هيا بلاصتو بقات خاويه. المهم دابا انا غادي نتغدى وغادي نلحق عليه باش نمشي عند طابيسي ونختار الثوب. دابا انا غادا عند طابيسي وقلت هكا نصور لكم شويه الطريق باش الناس اللي بغاو يمشيو عنده تجيهم سهله. المهم الناس اللي غادي يكونوا جايين على الطرود، انا دابا غادا الولفه على حي المطار. هنايا وصلت لشارع ام الربيع، غادي تبقاو غاديين معاه نيشان حتى توصلوا للرونبوان. هنايا فاش غادي توصلوا للرونبوان غادي تمشيو مع لا دوزيام سورتي، من بعد غادي تبقاو غاديين نيشان حتى توصلوا لاول فروج. اول فروج غادي تلقاوه غادي تدوروا على اليسار. المهم صافي حنايا هنا وصلنا. هيا غادي نزومي لكم دابا على هذيك الدريبه اللي خاصكم تدوروا معها، حيت خاصني انا نبقى غادا نيشان باش نعاود نضرب الدوره. المهم هاي الزنيقه هي هادي اللي فيها هاد الكراجات وفيهم الزليج، غادي تدوروا معها تما راه كاين. المهم صافي انا دابا وصلت. غادي ندور مع ديك الزنيقه اللي وريتكم. دابا غادي نهز الطابيسي وغادي نمشي نشوف الثوب. وهكا نشوفوا الثوب هكا مجموعين. كاين الموديل الاخر فين هو؟ حسن هاد اللون انا هو اللي باغا ندير. بغيتي تصوري تهضري نقولها لهم راه عادي. انا دابا كنهضر صافي. هاد اللون هو اللي عجبني. المهم انا غادي نشوف اللوان كاملين، راه غنحاول ناخذ شي طريفات وديك الساعه نوريهم لكم. كاين هاد اللون هذا، كاين هذا. شوف هاد لاكولور شحال فنه، كيحمقني الموتاخ. هادو ولا كيرطبين شويه. فوالا هما عطاوني هادو الطريفات باش نشوف اللوان. هاتو شنو قلتي لي سميتو؟ اريزونا. هذا هو اللون اللي عندي ياك. هذا بهاما. هذا زوين. انا عجبني هذا اللون. زوينين هادو كيداروا في الكنابي. شو هاد الباجوار كري موطاغ، هادو يقدروا يتغلفوا بهم حتى لي تدولي ياك. شو هذا؟
زوينين. هذا كوير. هذا غزال واعر. والله زوين. زوين هذا عجبني بزاف. زوين بزاف. هذا كيديروا التحتاني سامبل وكيزيدوا لي كوسان زعما هكا بهاد اللي فيه هاد الموتيف. كيمشيو وياه سامبل ولا غادي نجي منها غادي نجي شكل مثلا ميرات الا صرا الطوب اللي كاين حسن. عجبني هاد اللون. نقدر نزيد هذا مخيدات ياك باش ندير الطوب زوين. ودير ولا الطوب. انا غناخد هذا وعجبوني مع هادو يكونوا هكا دي كوسان. شي غيجيو زوينين. المهم من بعد ما وريتكم في المحل هادوك التواب وداكشي رجعت للدار صافي. هاد البلاصه اللي كيف ما كتشوفوا درت فيها ديك الطبله اللي كانت عندي في الكوزينه درتها هنايا هي والكراسه ديالها بين ما شاء الله يوجد ليا الكنابي. وبغيت نوريكم التوب اللي اختاريت في الكنابي هو هذاك اللي وريتكم نيت في التصويره. ايوا في داك المحل كان كيبان مفتوح بزاف. ملي فاش جبتو هنا للدار شفتو مع الصالون اللي عندي اللي غيكون انفاس معاه جاني هو هذاك. صراحه عجبني التوب بزاف زوين. وبغيت نزيد ليه مخيدات في هذا اللون هذا. صراحه مازال ما خديتوش قلت حتى ندي معايا هكا طريف ونشوف كيفاش غادي يجيني. وفاش جبتو لقيتو كيشبه اللون ديال هذوك المخاد اللي انا دايره في الصالون البلدي. هذيك دايره واحد جوج مخاد صغار هذيك الكبيره فيهم لا ميم كولور. يعني غادي يجيني ان شاء الله. غادي نعيط للطابيسي باش ياخذ ليا من هذا ولا نمشي عنده انا ناخذه. بالنسبه للسميه ديال التوب راه قلتها لكم وقيله في فيديو قبيله. اريزونا وهذا ما عرفتش شنو سميتو. بالنسبه لغيسوني الثمن ديال هذا كيدير 120 درهم. وهنا خديت طريف من هاد لاكولور ديالو الموتار عجبتني بزاف وقلت ناخذ هكا طريف نوري لكم. انا اصلا هاد لاكولور كتحمقني زوينه بزاف وكنفكر ناخذ منه حتى هو ندير مخدات هكا لا شومبر. وحتى هنايا كيف ما كتشوفوا ها نتوما شوفوا هاد لي 3 كولور كيفاش جاو واعرين بزاف. ولكن انايا بغيت ندير هذا وهذا مع لو نوار اي لو بلون. هانتوما شوفوا المهم ما بغاش تحيد. هانتوما هذا مع النوار والبلون. بغيت الدار كامله ترجع ليا بحال هكا في هاد الالوان. هاد 3 ديال الالوان كيعجبوني بزاف. وهنايا خديت واحد الطريف ديال واحد توب. دابا هو توب هو كيقدروا هكا يغلفوا به او ميم طون كتقدروا هكا تلصقوه في الحيط بحال بابي بان. هو راه توب من هنايا وتقدروا ديروا هكا بابي بان. شفتو بحال هكا وتفكرت خويا عاجبو بابي بان ماشي عادي. قال لي اللي بحال التوب ما عرفتش فين شافو وعجبو قال لي بحالو بغيتو. من بان ليا تما وانا نقطع هكا طريف قلت غادي نديه نوريه ليه. كاين حتى الاني ديالو كامل داير بحال هكا. صراحه زوين. هذا قالت لي وقيله 110 دراهم للمتر ولكن كيجي زوين هكا واخا هكا طريف ما باينش. المهم هادشي اللي كاين. نتمنى تكون لا فيديو ديال اليوم عجباتكم. وهذاك والطابيسي اللي خدم ليا اللي غادي يخدم ليا اللي وريتكم قبيله الطريق ديالو اللي غادي يخدم ليا الكنابي. هو اللي خدم ليا البيت نعاس ديالي. المهم الناس اللي اول مره غادي يشوفوا لا فيديو ديالي غنخلي لكم في صندوق الوصف. الا ما غتدخلوا غير لاشين ديالي غيطلعوا لكم كاع الفيديوهات حيت اصلا انا ما عنديش فيديوهات بزاف.
ولا غادي نخليها لكم هكا في صندوق الوصف باش تدخلوا هكا فاسيلمون وتشوفوا كيفاش خدم ليا البيت النعاس. وانا غادي نخلي لكم النمره ديالو في صندوق الوصف. بالنسبه للناس اللي يقدروا يكونوا ما فهموش الطريق مزيان غادي نخلي لكم النمره، عيطوا ليه وغادي يصيفط لكم، راه كيصيفط لوكاليزاسيون في واتساب. وهذا ما كان. يلا نخليكم على خير ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. السلام عليكم.